كبير يا خالق يا بري يا مسوي يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قبيل يا بسيط يا وفيد يا رفيع يا مغيث يا مدر يا سميع يا بصير يا حكم يا عدو يا لطيف يا خبير يا عليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا غفير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا قريب يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بئيس يا شهيد يا عفو يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا مسيء يا مهدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا مجيد يا مجيد يا واحد يا احد يا صمد يا قدير يا مقتدر يا مقادر يا مؤخر يا مر يا اخر يا ظهير يا بدين يا ولي متعالي يا بر يا تواب يا متقي يا عفو يا رؤوف يا مالك مالك الملك ذا الجلال والاكرام يا مسد يا سميع يا غني يا مغني يا مني يا دار يا نفي يا نور يا هدي يا بدي يا بقي يا وريث يا رشيد يا صبور عزيز ذكره يا الله يا ربنا انت مقصودنا رضاك مطلوبنا دنيانا واخرانا يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار متكبر يا خالق يا بري يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قبيل يا بسيط يا وفيد يا رفيع يا مغيث يا مدر يا سميع يا بصير يا حكم يا عدو يا لطيف يا خبير يا عليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا قريب يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بئيس يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا مسيء يا مهدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا وجيد يا مجيد يا واحد يا احد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا اول يا اخر يا ظهير يا بدين يا ولي متعالي يا بر يا سدنا رضاك مطلوبنا دنيانا واخرانا يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار متكبر يا خالق يا بري يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قبيل يا بسيط يا وفيد يا رفيع يا مغيث يا مدر يا سميع يا بصير يا حكم يا عدو يا لطيف يا خبير يا عليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا غفير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا قريب يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بئيس يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا مسيء يا مهدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا وجيد يا مجيد يا واحد يا احد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا اول يا اخر يا ظهير يا بدين يا ولي متعالي يا بر يا تواب يا متقي يا عفو يا رؤوف يا مالك مالك الملك ذا الجلال والاكرام يا مسد يا سميع يا غني يا مغني يا مني يا دار يا نفي يا نور يا هدي يا بدي يا بقي يا وريث يا رحيم يا عزيز يا جبار متكبر يا خالق يا بري يا مسوي يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قبيل يا بسيط يا وفيد يا رفيع يا مغيث يا مدر يا سميع يا بصير يا حكم يا عدو يا لطيف يا خبير يا عليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا غفير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا قريب يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بئيس يا شهيد يا عفو يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا مسيء يا مهدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا وجيد يا مجيد يا واحد يا احد يا صمد يا قدير يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا اول يا اخر يا ظهير يا بدين يا ولي متعالي يا بر يا تواب يا متقي يا عفو يا رؤوف يا مالك مالك الملك ذا الجلال والاكرام يا مسد يا سميع يا غني يا مغني يا مني يا دار يا نفي يا نور يا هدي يا بدي يا بقي يا وريث يا رشيد يا صبور عزيز ذكره يا الله يا ربنا انت مقصودنا رضاك مطلوبنا دنيانا واخرانا يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار متكبر يا خالق يا بري يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قبيل يا بسيط يا وفيد يا رفيع يا مغيث يا مدر يا سميع يا بصير يا حكم يا عدو يا لطيف يا خبير يا عليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا قريب يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بئيس يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا مسيء يا مهدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا وجيد يا مجيد يا واحد يا احد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا اول يا اخر يا ظهير يا بدين يا ولي متعالي يا بر يا سدنا رضاك مطلوبنا دنيانا واخرانا يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار متكبر يا خالق يا بري يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قبيل يا بسيط يا وفيد يا رفيع يا مغيث يا مدر يا سميع يا بصير يا حكم يا عدو يا لطيف يا خبير يا عليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا غفير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا قريب يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بئيس يا شهيد
يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا مسيح يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا وجيد يا مجيد يا وحيد يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا أخير يا ظهير يا بدين يا ولي متعالي يا بر يا تواب يا متقم يا عفو يا رؤوف يا ملك ملك الملك ذا الجلال والإكرام يا مجيد يا سميع يا غني يا مغني يا مني يا دور يا نفي يا نور يا هدي يا بدي يا بقي يا وريث يا عزيز يا سبحان المتكبر يا خالق يا بري يا مسوي يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاه يا عليم يا قبيل يا بسيط يا وفيد يا رفيع يا مؤيس يا مدير يا سميع يا بصير يا حكم يا عدو يا لطيف يا خبير يا عليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا غفير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا قريب يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بئيس يا شهيد يا عفو يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا مسيح يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا وجيد يا مجيد يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا أخير يا ظهير يا بدين يا ولي متعالي يا بر يا تواب يا متقم يا عفو يا رؤوف يا ملك ملك الملك ذا الجلال والإكرام يا مسيد يا سميع يا غني يا مغني يا مني يا دار يا نفي يا نور يا هدي يا بدي يا بقي يا وريث يا رشيد يا صبور عزيز الذكر يا الله يا ربنا أنت مقصودنا رضاك مطلوبنا دنيانا وأخرانا يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار متكبر يا خالق يا بري يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاه يا عليم يا خبير يا بسيط يا وفيد يا رفيع يا مؤيس يا مدير يا سميع يا بصير يا حكم يا عدو يا لطيف يا خبير يا عليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا قريب يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بئيس يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا مسيح يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا وجيد يا مجيد يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا أخير يا ظهير يا بدين يا ولي متعالي يا بر يا سدنا رضاك مطلوبنا دنيانا وأخرانا يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار متكبر يا خالق يا بري يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاه يا عليم يا قبيل يا بسيط يا وفيد يا رفيع يا مؤيس يا مدير يا سميع يا بصير يا حكم يا عدو يا لطيف يا خبير يا عليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا غفير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا قريب يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بئيس يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا مسيح يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا وجيد يا مجيد يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا أخير يا ظهير يا بدين يا ولي متعالي يا بر يا تواب يا متقم يا عفو يا رؤوف يا ملك ملك الملك ذا الجلال والإكرام يا مجيد يا سميع يا غني يا مغني يا مني يا دور يا نفي يا نور يا هدي يا بدي يا بقي يا وريث يا عزيز يا سبحان المتكبر يا خالق يا بري يا مسوي يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاه يا عليم يا قبيل يا بسيط يا وفيد يا رفيع يا مؤيس يا مدير يا سميع يا بصير يا حكم يا عدو يا لطيف يا خبير يا عليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا غفير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا قريب يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بئيس يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا مسيح يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا وجيد يا مجيد يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا أخير يا ظهير يا بدين يا ولي متعالي يا بر يا تواب يا متقم يا عفو يا رؤوف يا ملك ملك الملك ذا الجلال والإكرام يا مسيد يا سميع يا غني يا مغني يا مني يا دار يا نفي يا نور يا هدي يا بدي يا بقي يا وريث يا رشيد يا صبور عزيز الذكر يا الله يا ربنا أنت مقصودنا رضاك مطلوبنا دنيانا وأخرانا يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار متكبر يا خالق يا بري يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاه يا عليم يا خبير يا بسيط يا وفيد يا رفيع يا مؤيس يا مدير يا سميع يا بصير يا حكم يا عدو يا لطيف يا خبير يا عليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا قريب يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بئيس يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا مسيح يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا وجيد يا مجيد يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا أخير يا ظهير يا بدين يا ولي متعالي يا بر يا
ستنا رزق مطلبنا دنيا وأخرانا يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار متكبر يا ولي يا بريء يا مصبر يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاه يا عالم يا قبيل يا باسط يا عفيف يا رفيع يا مغيث يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا عليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا غفير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا قريب يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا فايز يا شهيد يا حقو يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا مسيء يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا وجيد يا مجيد يا وحيد يا احد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا اول يا اخير يا ظهير يا بدين يا ولي متعالي يا بر يا تواب يا متقم يا عفو يا رؤوف يا ملك ملك الملك ذا الجلال والاكرام يا مجيد يا جميع يا غني يا مغني يا منيع يا دار يا نفيع يا نور يا هدي يا بديع يا بقي يا وريث يا عزيز يا جبار متكبر يا خالق يا بريء يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاه يا عليم يا قبيل يا باسط يا عفيف يا رفيع يا مغيث يا مدل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا عليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا غفير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا قريب يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا فايز يا شهيد يا حقو يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا مسيء يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا وجيد يا مجيد يا واحد يا احد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا اول يا اخير يا ظهير يا بدين يا ولي متعالي يا بر يا تواب يا متقم يا عفو يا رؤوف يا ملك ملك الملك ذا الجلال والاكرام يا مجيد يا جميع يا غني يا مغني يا منيع يا دار يا نفيع يا نور يا هدي يا بديع يا بقي يا وريث يا رشيد يا صبور عزيز ذكره يا الله يا ربنا انت مقصودنا رزق مطلوبنا دنيا واخرانا يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار متكبر يا خالق يا بريء يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاه يا عليم يا قبيل يا باسط يا عفيف يا رفيع يا مغيث يا مدل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا عليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا قريب يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا فايز يا شهيد يا حقو يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا مسيء يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا وجيد يا مجيد يا واحد يا احد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا اول يا اخير يا ظهير يا بدين يا ولي متعالي يا بر يا ستنا رزق مطلبنا دنيا واخرانا يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار متكبر يا خالق يا بريء يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاه يا عليم يا قبيل يا باسط يا عفيف يا رفيع يا مغيث يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا عليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا غفير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا قريب يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا فايز يا شهيد يا حقو يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا مسيء يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا وجيد يا مجيد يا واحد يا احد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا اول يا اخير يا ظهير يا بدين يا ولي متعالي يا بر يا تواب يا متقم يا عفو يا رؤوف يا ملك ملك الملك ذا الجلال والاكرام يا مجيد يا جميع يا غني يا مغني يا منيع يا دار يا نفيع يا نور يا هدي يا بديع يا بقي يا وريث يا